السلام عليكم. كلها تعرف هذا الليف مال النخل وشنو فائدته للأعشاش. زين، صعب هذا، شلون راح يتفتح؟ جبت لكم الطريقة، تابعوا النتيجة وشوفوا. هسه أعلمكم طريقة سهلة، لا تتعب ايديك ولا أي شي. هنا حرت، لازم افكر، قلت شو اسوي؟ انطل المرة 5000 وحاكت لي يا حوك بهذيك شي، كل وصلة واحد. جربوها ما خسران. هاي هنا الخيوط وهنا مال الشجر، هاي مواد تعشيش جاهزة، يا اللي يريد يغرم. على مواد تحشيش بالسوق طوني هاي ب1000 دينار. زين، هاي تخليها بمحمية شو تكفي المن؟ هاي شوف الزغيرونة ب1000 دينار. جبت لكم طريقة اقتصادية، بدينار، يعني بشي بسيط بس تكفي المحمية كلها. جبت هاي القونية، شوفوا لي الطريقة بهاي القونية مضبوطة أكثر من هاي اللي قلت لكم عليهم 1000 دينار، وشغلة اقتصادية وبتفاليس. هاي القونية تكفي لك المحمية كلها، شنو؟ ب1000 دينار. هاي أول ما قصيناها قلت لكم قطع، إنه من تسحب هذا الأرضانيات تصير هيجي. هاي شوف هاي الحياكة كانت هيج، تسحب ذني نوب، هاي هيج كملت قدمة للطيور، تصير صغار صغار. هسه مش بشو وحدة بوحدة، يصيرون صغار على هاي القصة. يعني هذا من تمده من هنا راح تطلع بس على قد هاي. فهاي أول بداية، الثانية، وهاي ثالث مرحلة الأخيرة. يعني هاي خصلة وحدة بقد هاي اعطتني هذا الحجم كله. شغلة اقتصادية وما تخسر فلوس. الله أكبر. عايل بينا ودينا.